السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سلام حباتي، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جبت لكم وصفة هايلة تاع ساندويتش تاع تاكوس بخبز تورتيلا. انا درتو spécial جال خبز تورتيلا. شوفوا كيف نكرفص فيه، نلعب به، نطويه، ديري به كيما تحبي، surtout كي تعمري الحشو ديالك وتطويه ما حاش يتكسر لك، يبقى طري ما كانش لمدة طويلة. درتو مع التاكوس كيما تشوفوا. جبت لكم une sauce fromage هايلة بزاف اللي تحشو بها التاكوس تاعكم ودير لكم الله يبارك quantité. ان شاء الله تعجبكم وصفتي نهار اليوم، بارطاجوها مع الحباب والعائلة، ما تنسونيش ب j'aime واشتراك في القناة، وشاهدوا الفيديو الاخير راح تعجبكم وصفه بزاف. جربوها لوليداتكم ولا ليكم، خمن تشروها من برا وتجي بنينه بزاف وتجي خير من تاع برا. قبل ما نبداو الوصفة صلوا على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. بسم الله. شوفوا انا المقادير قيس 10 درت، وكل وحده درت لها 95 غرام هكذا. هنا درت 700 غرام تاع فرينه، قيس 4 كيسان هذوك تاع ام وليد، مع وحده تاع خميره تاع الحلوى درت 8 غرام ما درتهاش complet، مغرف معمره كبيرة تاع لحظة، وشوية ملح. الملح نقولكم toujours حسب الذوق، انا درت مغرف صغيرة وانتم ديروا شحال تحبوا، ولا تنقصوا ولا ديروا قيس. voilà نديروا 3 مغارف حتى 4 مغارف تاع زيت معمرين كبار، ونزيد معاهم الماء بلا ما تبسي ما والو، نرمي toujours direct الماء فوق الزيت ونبدا نخلط في العجينة تاعي. هنا نبدا نخلط في العجينة ونزيد الماء، وشو الماء زيدو غير بشوية ما يغلبكمش الماء وتجي لكم العجينة. voilà نبقاو هكا نليمو في العجينة حتى نحصلوا على عجينه طرية ومتماسكه وما تلصقش في اليد كيما راكم تشوفوا. هاي لك القوام ديالها. donc هنا واش نديرو، نشد نعجنها واحد 2 دقائق، نعجنها هكا واحد 2 دقائق ونخليها تروبوزي. voilà هنا بعد ما عجنتها 2 دقائق، شوفوا العجين غير 2 دقائق ما تكثرولهاش. هنا واش ندير قبل ما نخليها تروبوزي، نشد نقسمها des boules. انا درتهم 100 غرام مع الاول، ومن بعد كي جاوني 9 صافي حنا 5 في الدار، قلت باش ندو كاع زوج زوج، وليت نقصت لها شوية في ال gramme، في ال grammage كامل، ودرتها 95 هكذا. هام ليك شحال جاوني، نغطيهم بطرشونه ونخليهم يرتاحوا مليح واحد ربع ساعة، باش كي تعودوا تحلوا فيهم يتحلوا لكم facilement ما حاش يعذبوكم. وهنا جبت صدر تاع الدجاج كما راكم تشوفوا، قطعتو des petits morceaux هكذا، درت له مغرف صغيرة تاع الخل، مغرف كبيرة تاع الخل ماشي معمره، واحد نص مغرف ولا مغرف صغيرة تاع الخل، مغرف كبيرة تاع la moutarde. وتجيب لينا بزاف هذا la marinade، تجيبني بزاف الدجاج فيها، مغرف كبيرة معمره تاع فايضه قولي تاع la crème fraîche، ولا انا كنت حندير yaourt nature كي ما عنديش la crème fraîche، donc نتوما ديروا رايب يا yaourt nature يا la crème fraîche. مع هنا درت شوية هريسه الحار والملح، توابل كما راكم تشوفوا، فلفل كحل، سكنجبير، فلفل كحل، سكنجبير، توابل تاع الشاورما، توابل تاع الدجاج محمر، كركم، والعكري الحلو والعكري الحار غير شوية مع الثوم المرحيه. العكري الحار شوفوا درت غير شوية بس درت شوية هريسه، هذيك هي. نفرغوا التوابل من الفوق ونخلطوا كاع la marinade تاعنا مليح، نخلطوها مليح، نديرو لها 2 مغارف تاع الزيت، تحبوا زيت عادية ولا زيت زيتون، نخلطوها مليح ونغلقوا عليها، نغطوها papier film، نديروها في الفريجيدير تبرد وتتبل، ماشي تبرد تتبل، تشرب هذيك التتبيله، الدجاج يشرب هذيك التتبيله باش نطيبوها هكا، باش يجينا الدجاج تاعنا بنين ويجي طري بزاف هذاك الصدر تاع الدجاج. من جهة اخرى نروحو نبريباريو دوكا la sauce de fromage. sauce de fromage سهلة بزاف وخفيفة. شوفوا درت لها كاس تاع la crème fraîche، درت الله يبارك خمن ندير les fromages. شوفوا درت كاس تاع la crème fraîche ودير لك quantité الله يبارك وتخدمي بيها يعني ما كاش. زدت لها هنا كما قلت لكم درت كاس تاع la crème fraîche، زدت لها كاس تاع حليب، فرغتو في هذاك الكاس تاع la crème fraîche، مغرف صغيرة معمره تاع فرينه، نزيدو لها شوية ملح يحبت، ونديرو الصفار بيضة، نخلطو كاع المقادير بارد في بارد، ونحو نحطوهم على الفرن حتى تعقد لنا شوية وتغلى لنا. هنا درت لها فروماج، دوكا نتوما les fromages براسكم ديروا واش تحبوا، تحبوا ديروا لها فروماج ديروا، ما تحبوش ديروا غير زوج مثلثات. انا درت لها شوية هذاك فروماج اللي نديروه في تاع cheesy، نديروه في les cheese. درت لها ثاني مغرف تاع la crème fraîche goût cheddar، درت لها شوية fromage râpé، وثان هنا درت لها فلفل كحل، ما تنساوش فلفل كحل والملح. Voilà فلفل الكحل. شنو نخلطو كامل هذو المقادير، درت غير فلفل الكحل والملح، نخلطو كامل هذو المقادير ونزيد لهم مغرف كبيرة معمره تاع fromage à tartiner. Voilà انا soit préparation fromage ولا فروماج، راح تجيكم بنينه بزاف، surtout كي ديريها ب la crème fraîche هكا تجي هايلة. انا وشنو كثرت لها les fromages باش تجيني بنينه بزاف الطاكوس ديالي، وانتم دبروا راسكم، حبيتو ديروا غير فروماج وحده، حبيتو ديروا فروماج مع شيدار، كل واحد حر. شوفوا القوام ديالو كيفاش، هذا مازال ما بردليش، ها وكي يبرد يزيد يشد القوام ديالو. حبيتوها تجيكم lisse شدوا ميكسيوها بال mixeur. هنا بعد ما ارتاحوا الكرات تاوعي تاع خبز تورتيلا، نشد دوكا نسرحهم. شوفوا كيف يتسرحوا لك rapidement كي تخليهم يرتاحوا. هنا نسرحهم على شكل دائري carré كيما تحبوا، parce que ما يجيكمش شكل دائري 100% ولا carré 100%، عبالكم بلي من بعد حنطوهم، ما يهمناش هذاك الشكل يكون يلزم دائري مليح. نشد كامل نحلهم، ندير الفرينة parce que بالفرينه تساعدي روحك sinon حيلصقولك، parce que العجينة خليناها طرية طرية هكا. نكمل كاع نحلهم على الشكل دائري كيما راكم تشوفوا. انا حليتهم كاع à la fois، حليتهم كاع على ضربه وحطيتهم هذه فوق هذه، وشو هذاكم قريب لصقولي. نتوما لا حليتهم هذه فوق هذه، ديروا بين كل وحده وحده sachet. شتو دوك les sachets اللي يجوا تاع الديول، يخشوا ديول مع ديول بيناتهم كاع ساشيات، لايموهم كيما نطمهم toujours، نطمهم ونخليهم نلقاهم toujours كي نجبد الحلوة ولا كي نحل الحلوة ولا، فهمتوا؟ نتوما هذوك يتحلوهم كامل à la fois entre وحده وحده، ديروا toujours هذوك les sachets تاع البوراك. هذه هي باش تجيكم العملية سهلة، وكي تروحي طيبي على جهة. هنا شوفوا هاني حليت هذه فوق هذه، دوك نوريكم la façon، راكم تشوفوا. Voilà هذه حليت هذه فوق هذه، وشو مع الاخر قريب لصقوا اللي وليت نساعد فيهم هكا. نتوما ديروا ساشيات هذوك تاع واسمو تاع البوراك. Donc هنايا بعد ما حليتهم قلت لكم ما يجيش دائري 100% معليش، parce que ماناش بالماشينه وراح نطويوهم. هنا حطوهم مع الطاجين يطيبوا على النار متوسطه. شوفوا كي بداو يديروا النبابل à chaque fois تقلبيها. Voilà غير ديري النبابل تقلبي طيبيها à blanc، parce que بعدا حنعاودو نطيبوها soit في الطاجين soit في ال panineuse. هكا نحطها في طرشونه، toujours تحطيهم في طرشونه، ما تحطيهمش هكذاك على الهواء parce que يبسولك. نزيد ندير لكم ال deuxième تشوفوها. انا شوف كي حطيتها تكرفصت لي، mais سرحتها rapidement، ماشي حاجة يعني vraiment كي تكرفص لك ولا تواسالك سرحيها normal. شوفوا غير طابت، غير تواسلت من تحت واحد même pas 10 ثواني، نعاود نقلبها. شوفوا دير لي نبابل، زيد نعاود نقلبها هكا باش ما تيبسليش ولا طيب لي. نطيبوها toujours à blanc. Voilà راكم تشوفوا كيفاش الطريقة كيفاه طيب. وشوفوا نديروهم في طرشونه، هايديك نحطهم toujours في طرشونه. كي نكمل كاع نطيبهم، انا طيبتهم الصباح ربي يعني صبحت عليهم، قلت باش نليكيديهم. وهذيك التتبيله درتها صباح ربي خليتها في فريجيدير حتى العشية باش نديرتو. تعرفوا دوكا في الصيف يقعدوا ما يجوا يتعشاو لك ولا يفطروا لك حتى تكرهي حياتك. Donc انا يفطروا لي toujours فيه 3 4 اللي يتغداو. C'est pour ça قول لي هذيك القهوة خاصك حنحوها هذا الصيف. Donc c'est pour ça نحط toujours درتهم صباح ربي قبل ما ينوضوا، وهكا وجدتهم لهم تغداو بهم جوية السوج حتى من بعد العجاج جوية 9. شوفوا هنايا كيما نقول لكم هذيك تتبيله الدجاج كنت نطيبو. شوفوا درتهم في طرشونه ودرتهم في sachet هكذا، درتهم في طرشونه دورت عليهم وفي sachet. هذيك الشاورما اللي طيبتها تاع الدجاج راني كنت نهضر يعني. شوفوا هنا كيفاش طابوا لي هنا بعد مده يعني حندوك نخدم بيهم. شوفوا كيفاش راني نكرفص فيهم ونطوي فيهم، mais طرايه خير من اللي تشروهم من برا. انا la dernière fois شريتهم من برا ونط نطيب فيهم، عباكم انا ندير في الحشو هو يتكسر لي، ما فهمتش كاع كيفاش نخدم الحشو يتكسر لي منا يروح لي منا. عباك خرجوا واحد الطاكوس catastrophe ما نحكي لكمش عليه، اللي يشوفوه يضحك عليه. Donc c'est pour ça اليوم كي توحشوا الدراري الطاكوس قلت ندير لهم الخبز ديالهم بيديا يجيني طري، ومن بعد كي نقعد نطوي نديرو الحشو ديالو ونطويه، ما حاش تخرج la sauce fromage ولا la sauce اللي حندير la sauce maison ولا حيتكرفسوا الشكل تاعهم يروح لهم. Alors كي ديروه بيديكم خبز ناجح 100%، غير ديروه وما تندموش عليه. ديري quantité وتخبيها في congélateur وتجبديها ما حاش تندمي عليها، غير تنوي ديري طاكوس وجديها وطيبيها وبالصحه والهنا ان شاء الله. شوفوا هنايا الطاكوس تاعي درت له sauce fromage، درتها sauce algérienne، درت غير خفيف. ومن بعد sauce de fromage وجدتها كيما راكم تشوفوا. درت لها شوية هريسه sauce de fromage هذيك اللي وجدتها، قسمتها على زوج، النص درت لها الهريسه كما راكم تشوفوا، درتها فوق sauce de maison، sauce maison. هذه شوية les frites، وانا نخدم بثلاثة اربعة اللي حندير panineuse، نخدم بثلاثة ونحط في ال panineuse. زيد شوية هذاك الشاورما ولا الدجاج اللي طيبناه، وتحبوا نتوما زيدوا اضافه واش تحبوا. انا هذا واش درت. مع بعد درت فيهم شويه، لحت لهم شوية من الفوق شوية فروماج، هذيك sauce de fromage درناها مع fromage râpé cheddar، تجي واحد البنه فيه ما نحكي لكمش. ولا ولا موتزاريلا ولا n'importe quel fromage râpé ديروه، يعني راح تجيكم بنينه بزاف. وهكذا نطويهم، شوفوا تطواو لي facilement، يعني ما يعذبوش كامل. هاي كيفاش طويتو، تطويه يعني تجيك ساهل. قلت لكم la dernière fois كي شريت هذاك الخبز tacos tortilla كارثة، ما يبغاش يتطوالي، c'est pour ça حلفت باش نشريه نديرو في الدار. هاوليك شوفوا كيف راني نطوي فيه، يعني حاجة سهلة ولا حاش يخرج لك كاع الحشو الداخل. انا درتهم في ال panineuse يتوسعوا لي ويتحمروا، وانتم لا حبيتوا ديروهم في الطاجين وتقلبوهم كيف كيف، soit panineuse soit طاجين، راح يجوا هايلين بزاف. voilà شوفوا كيفاش جا هكذا كيما نطيب كاع la quantité اللي عندي. à chaque fois نديرهم نعاود نقلبهم كيما الطاجين ديري ولي طيبلي نحيها حتى نكمل la quantité اللي كاينه، ونخلوهم يبردوا شوية باش ناكلوهم، ما تاكليهمش sur place سخونين. انا ما نحبش ندير فيهم كاع واسم هذيك المايونيز، نحب ندير هذيك sauce de fromage ولا فروماج، ما نديرش كاع المايونيز فيهم، ويجوا هايلين بزاف وما يكهموش وبنان. voilà هاوليك الطاكوس ديالنا راهو واجد. شهيتكم في الصحة، شهيتكم في الجنة. دوك ان شاء الله اللي تشهات وتنوض تشمر على ذرعتيها وديرو. دوك نغسل لكم حبيبه وتشوفوا كيفاش جا. وشتو الحشو ما كثرتوش بزاف وجا بنين بزاف ما كانش. هاوليك voilà شتو كيفاش يجي هايل بزاف، même الخبز تاعو طري بزاف وهايل ويقرمش الله الله. والحشو ما نحكيكوش بهذيك sauce de fromage. جربوا هذا خبز تورتيلا كما قلت لكم هايل بزاف، خفيف طري، وممكن تطوي فيه تلعبي به كيما تحبي، ما يتكسر لك ما يغبنك. هذه وصفتنا نهار اليوم، طاكوس بطريقة هايلة بزاف وبنين بزاف وخبز تورتيلا. ان شاء الله تعجبكم وصفتي، بارطاجوها مع الحباب والعائلة، ما تنساونيش ب j'aime و partage. وقبل ما نقول لكم مع السلامة في امان الله، جربوها ما حاش تندموا وراح تعجبكم بزاف وحتدعوا لي بالخير. نبقى لي في الاخير نقول لكم مع السلامة في امان الله مع وصفات اخرى، surtout هذو les sandwichs والتاكوس والفاخيطه. ان شاء الله باذن الله يقدرني برك ربي نديكم شوية منهم. مع السلامة في امان الله مع وصفه اخرى.